قديم راح خلاص انهدم وبقى يعني منه شوية. شوفوا هذه كلها راح بكره تصير ابراج مثل هالابراج، شارع فهد السالم. سبحان الله، شو هاي كتكوته بين الابراج. خلاص يعني العهد القديم مال بناء الخمسينات راح ينتهي، كل بداية نهاية.